موسم صيف 2023. بسم الله. وجابت لكم طنبولة رائعة، هدايا قيمة في انتظاركم: 12 robot aspirateur، 12 autocuiseur، 12 Vanille. 9 climatiseur، 6 machine à laver، 6 iPhone 14 Pro، وثلاثة اطقام من ذهب بقيمة 30 مليون fraise. سنتيم للطقم. وباش تشاركوا ما عليكم غير تجمعوا خمسة ملصقات من مختلف منتوجات لايف وتبعتوها لنا في برية مع قسيمة تحمل الاسم، اللقب، chauffe-eau. Bon، chauffe-eau. صندوق بريد D 64، مكتب بريد حمادي بومرداس. كاين 20 فائز كل شهر. Incroyable، un goût incroyable. يا choco fraise. عثمان عبد الملك، ولاية بورسعيد، فاطمة المهرب، جميع عبد القادر، ولاية تيران، fraise vanille. والجائزة الكبرى والتي تتمثل في السيارة من نوع سويفت كانت من نصيب جنان هشام، ولاية برج بوعريريج. هادي غادي ندير publicité الماء تاع مصاري، la crèmerie trio، trio زعما ثلاثة: fraise، choco، vanille. يعطيكم الصحة، formidable. Bien que le prix شوية élevé، بصح ça mérite. Bonne chance، bonne continuation.